عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كي درتو مع رمضان؟ كي درتو مع الحياه؟ كي درتو مع السردين؟ كي درتو مع الحوت؟ نتمنى انكم تكونوا بخير على خير. الفيديو ديالو ان شاء الله غادي يكون على واحد البنت سولاتني، قالت لي عافاك غزلان، كيفاش ندير حتى ندفع ال dossier في le site ديال étranger en France، واشنو هما الوثائق اللي خصوني. هي متزوجة براجل عنده الجنسية الفرنسية و 3 سنين دابا وهي عايشه في فرنسا، عندها اللغة et tout. يعني قلت لها انت راكي عندك les conditions، عندك اللغه، يعني هي فايته كاع ال A2، عندها ال B1، راجلها فرنساوي، دابا 3 سنين باش عايشه في فرنسا، يعني غادي يعطيوها sûr et certain الوراق ديال 10 سنين. وبغاتني نوريها كيفاش ندير. في هذا الفيديو غادي نقول لكم الوراق اللي خصكم، وغادي نقول لكم نوريكم في ال PC اولا في التليفون الطريقة اللي غادي ديروا باش تدخلوا le site وباش تعمروا المعلومات وتدخلوا ال dossier ديالكم، حيت تصيفطوا كلشي en PDF في le site. يعني غادي ان شاء الله نوريكم في هذا الفيديو كيفاش ديروا. يلا نبداو بالوراق هما الاولين. الاخوات، لا كنتي اخت متزوجة بفرنسي او عربي عنده الجنسية فرنسية وجيتي عن طريق الزواج لفرنسا، وانتي دابا 3 سنين كملتي ديال العيش في فرنسا وعندك ال A2، فراه غادي ان شاء الله يعطيوك الوراق ديال 10 سنين، ودوزتي في l'OFII هذيك le contrat، سنيتي ال contrat d'intégration républicain، يعني كتحترمي جميع الشروط وجميع القوانين تاع فرنسا، كتسني عليها حيت تيطلبوها لك، وكيطلبوا لك حتى فاش كتمشي l'OFII كيشوفك واحد ال médecin وكيعطيك واحد الورقه، حتى هذيك الورقة كيطلبوها لك. فان شاء الله غادي تشدي 10 سنين. الوثيقة اللي هي ال passeport ديالك، غادي تجيبي ال passeport ديالك وغادي ديري ليه فوتوكوبي من جميع les pages اللي عطاوك فيه الفيزا اول مره، la page الاولى اللي فيها المعلومات الشخصيه، و الى دخله والخرجه المغرب ولا لشي بلاد اخرى، كلشي كطبعيه في ال passeport ديالك، يعني l'original و les photocopies. انت غادي تدفعي لاول مره، ماشي عندك un renouvellement، يعني اول مرة بغيتي تدفعي باش يعطيوك la carte de 10 ans، يعني كانت عندك غير عام عامين، تيخصك تجيبي لهم لا extrait d'acte de naissance او la copie intégrale d'acte de naissance، من الاحسن يكون copie intégrale. الحاجة الثانية votre titre de séjour actuel en cours de validité، يعني le titre de séjour ديالكم حتى هو غادي ديوه ليهم. هي justificatif de domicile datant de moins de 6 mois، يعني اي ورقة ديال المنزل، que ce soit الورق ديال الضو، que ce soit l'EDF، que ce soit الورق ديال l'électricité اللي هو l'EDF، الغاز، téléphone، les impôts، اي حاجة فيها l'adresse ديالتكم actuelle. De loyer تا هما تيطلب، يقدروا يكونوا attestation de logement. تقدروا تجيبوا كذلك l'assurance de logement، حتى هو راه فيه l'adresse وفيه كاع المعلومات ديال ال logement ديالكم. ثلاثة ديال التصاور تكونوا تصورتوهم في بلاصة يعني تكون officielle، باش ما يكونوا bien sûr فاش تبغوا تصوروا الا مشيتوا لدوك les bars نديروا بانهم راه تصاور على حساب الفيزا. غادي تجيبوا justificatif de mariage، l'acte de mariage، la transcription de mariage. اخيرا واحد ال justificatif ديال la nationalité française ديال votre conjoint، الزوج ديالك، غادي تجيبي ليه واحد ال pièce d'identité باش تيكون على انه فرنسي، يعني يا اما pièce d'identité ديالته في فوتوكوبي او لا ال passeport ديالو. كم وثيقة ديال la communauté de vie، انكم لا دائما مزوجين، ما تفرقتوا ما والو، اللي تيتبتوا على ال communauté de vie. ال communauté de vie عندك la dernière avis d'imposition او l'attestation de sécurité sociale، يكون فيه سميتك وسميت الزوج ديالك، ما تعداش 6 ديال الشهور، او relevé bancaire الا كان عندكم un compte joint فيه madame monsieur بجوجكم سمياتكم، حتى هذا يقدر يصلح. Attestation la CAF يكونوا فيها سميتكم بجوج وتكون قل من 6 شهور، 6 شهور، قل من 6 شهور. Ensuite, vous devez présenter une attestation de niveau A2. بالنسبة للناس اللي قال لك راه ما كايناش niveau A2، يعني خصك تجيب l'attestation de niveau A2. Attestation délivrée par l'OFII فيها ال contrat d'intégration républicain، يعني تكونوا سنيتوها. تيكتبوا لك راه يقدروا يحتاجوا. الراي ديال la mairie نتاع ال quartier ديالك، فراه يقدروا يستدعيوك 2 اشهر من بعد ما تكون حطيتي ال dossier ديالك la mairie، وغادي يقدروا يطلبوا لك un casier judiciaire في la mairie ويقدروا يستجوبوا. بالنسبة للناس اللي قال لك اي تتكذبي علينا، راه ما تيعيطوا عليك لا la mairie لا la mairie لا البوليس، هذه راه كاينه وبزاف الناس عيطوا عليهم، ويوجدوا راسكم. ملي تكون عندكم هاد الوريقات غادي تشدوا التليفون ديالكم قات. المهم هاد الوريقات اللي قلت لكم كاملين غادي تاخذوهم وغادي تاخذوا التليفون ديالكم وغادي تسكانيوهم، OK، وغادي ديروا واحد ال dossier فيه كاع هاد الوريقات، تدخلوهم en PDF و عاد تبداو les démarches sur la plateforme. فنبداو على بركة الله. كتجيبوا ال PC ديالكم، كتكتبوا في اي navigateur de recherche بغيتو، تتكتبوا étranger en France، وديك اول recherche الاول اللي كيخرج لكم كتكليكيو عليه بحال هكا. هو راه تيبقى تيدير بحال هكا دائما في ال PC، فاش كتحاولوا تحلوه من ال PC كيبقى يدير بحال هكا. هادشي علاش كنصحكم انكم تدخلوا من التليفون ديالكم. هادشي علاش قلت لكم تيليشارجيو كاع الوراق en PDF، ديروا واحد ال dossier في التليفون ديالكم وحطوهم، سكانيوهم وحطوهم، باش فاش تبغيو تحلوا ال plateforme تلقاوها سهله. غادي نحلوا هاد la plateforme في التليفون وغادي تشوفوا ما غاديش دير بحال هكا. انا جبت التليفون ديالي كيف العاده. كتاخذ التليفون ديالك، كتمشيو la barre de recherche، ال navigateur اللي بغيتو، كتديروا تتكتبوا bien sûr étranger en France. هانتوما غادي تشوفوا فرانس بانه recherche، اول واحد غادي نكليكي عليه. شوفوا sur place عطاني، ما دارش بحال في ال PC. شفتي؟ غادي ديروا نتوما عندكم je demande ou renouvelle un titre de séjour، يعني غادي تكليكيو على الاول، غادي يعطيوكم هادي، غادي تيليشارجاوها. هاد الورقة ديال l'intégration تيخصكم تيليشارجيوها، ها هي تتيليشارجيوها. و يا اما attends، غادي نخرج هادي حيت كيخصكم تسنيوها هنايا، تيخصكم تسنيوها وتيخصكم تدخلوها معكم في ال dossier. يعني هادي يا اما خرجوها وسنيوها ولا شوفوا شي site اللي تقدروا تسنيو فيه بهذه الطريقة باش تبقى لكم en PDF، ولا خرجوها. من الاحسن كتبوا à la main la date والبلاصه وسنيوها، le nom، prénom، وعاوتاني سكانيوها باش تكونوا مهنيين. صافي، من بعد صافي كتبداو les démarches ديالكم عادي بحال هكذا. تدير ferme la fenêtre، moi-même à partir de 16 ans، يعني انت اللي طالب الطلب. تتشوف je suis titulaire d'un titre de séjour، je suis titulaire uniquement d'un visa long séjour et je suis titulaire d'un numéro étranger sans titre de séjour. Donc بالنسبة للناس يمكن اللي عندهم تيكون عندهم هذا، الناس اللي جاو بالزواج تيكون عندهم titulaire d'un titre de séjour VLSTS. غتكليكي على هذا وتدير je confirme. صافي، تدير se connecter ou créer un compte، تتكريي le compte بحال هكا. كدير le numéro de votre visa، ال numéro ديال الفيزا ديالكم، كدير la date de validité و تدير la date de fin de validité و تتكريي ton compte. انا ما يمكنش ليا نكريي على حقيتاش ما عنديش le visa، mais تيخصكم ديروا هاد المراحل باش ان شاء الله تبداو les démarches، حيت بزاف الناس يلقاو مشكل في le site، ما كيقدروش يدخلوا ليه. ومن الاحسن، انا الطريقة اللي لقيتها واللي عطيتها للناس اخرين وخدموا بها ونجحت لهم هي par téléphone. مع التليفون il est plus sécurisé، تيكونوا كاع المعلومات فيه، يعني ما يمكنش اي واحد يخترق ال site، ماشي بحال les ordinateurs. Donc من ال PC، من التليفون ديالكم ديروا les démarches ديالكم، وراه كلشي كي تدار في هاد la plateforme. و voilà، اليوم ان شاء الله الفيديو بغيت نوريكم فيه، حيت شفت بزاف الناس ما تيقدروش انهم يدخلوا لهاد la plateforme، فهذه هي الطريقة الصحيحه. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. وبسلامه. كيف ما شفتوا الاخوان، هذه هي الطريقة اللي تيخصكم ديروا باش تدخلوا la plateforme، le site، حيت الا دخلتوا في ال PC راه ما كيتحلش، كيبقى كيدور كيدور كيدور، كتمشي وتعاود ترجع كتلقاه كيدور. احسن حاجة هي انكم تحلوا le site من التليفون ديالكم، حيت التليفون كيف ما قلت لكم تيكون sécurisé. وبالنسبة للوثائق البنات، راه ما طالبينش لكم بزاف ديال الوثائق. المهم بنات والدراري، ما طالبينش بزاف ديال الوثائق، ولكن الا بغيتو ترفقوا الورقة الخدمه، les fiches de paie، يكون احسن. غير رافقوا les fiches de paie ورافقوا الورقة الخدمه، ما غاديش، بالعكس حاجة مزيانه لل dossier ديالكم. وتوكلوا على الله ودفعوا، والله يسر الجميع.